لك شبك بابا شبك؟ حسبي الله ونعم الوكيل. شبك؟ لك ابي اعطيني وظيفة صاحبي. وظيفة؟ وظيفة شو؟ جغرافيا؟ لا مو جغرافيا. رياضيات؟ لا لا ابي. عربي؟ لا لا مو عربي. لك شو وظيفة شو؟ رسم. وظيفة رسم صعبة. ايه. إيه خوفتني. قال بدهم ياني ارسم لهم فيل، انا ما بعرف ارسم فيل انا. ترسم لهم فيل؟ ايه. كأسهل منا ما في لك يا ابي. كيف بتعرف ترسم فيل ابي؟ بعرف ارسم فيل، هات للا. ارسم له فيل. فيل؟ ايه. فيل. ها هاي فيل. تعال ها. هاي فيل، خذ. شو فيل هي يا ابي؟ حطيت لي نقطة، هاي فيل شو هاي؟ هذا فيل بس جاي من بعيد.